ركز معايا النهارده عشان انا هديك دكتوراه. دكتوراه، انت هديك النهارده دكتوراه بس في كلمه واحده، وهي ايه؟ كلمه كاست. اغلبنا عارف ان كاست معناها يكلف، اوكي، او حاجه ثمنها كذا. لما اقول لك this phone cost $1000، يعني التليفون ده كانت تكلفته ايه؟ $1000. او لما اقول لك مثلا this vacation will cost me a lot، الرحله دي هتكلفني كتير، او لان ثمنها هيبقى كتير. في الحاله ديت كاست ما بيبقاش ليها تصريف، هي في الماضي زي المضارع كاست. لكن لو لقيت ليها اي دي اعرف انها يثمن او يقدر تكلفة شيء. لما اقول لك مثلا this company costed project first before making a proposal، يعني الشركة قدرت تكلفة المشروع الاول قبل ما تقدم ايه؟ اقتراح. يبقى الخلاصة cost لو بتيجي بمعنى ثمن شيء ملهاش تصريف في الماضي زي المضارع، لكن لو بتيجي كفعل بمعنى يقدر تكلفة شيء، لا ساعتها بيبقى ليها ايه؟ بيبقى ليها تصريف في الماضي وبنحط اي دي. سلام.